الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة
لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وجعل الشكر سببا لمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته. قضاؤه وحكمه عدل وحكمة ورضاه أمان ورحمة. يقضي بعلمه ويعفو بحلمه. خيره علينا نازل وتقصيرنا إليه صاعد. لا نقدر أن نأخذ إلا ما أعطانا ولا أن نتقي إلا ما وقانا. نحمده على إعطائه ومنعه وبسطه وقدره. البر الرحيم لا يديره الإعطاء والجود. ليس بما سئل بأجود منه بما لم يسأل. مسدي النعم
وكاشف النقم. أصبحنا عبيدا مملوكين له الحجة علينا ولا حجة لنا عليه. نستغفره ونتوب إليه مما أحاط به علمه وأحصاه في كتابه. علم غير قاصر وكتاب غير مغادر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله سيد البشر أجمعين ورسول رب العالمين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله معاشر المسلمين، فإنها الزاد في المعاد والحبل المتين بين الرحيم والعباد، يدفعهم إلى تقديم مرضات ربهم على إرضاء خلقه وعبيده، ويحملهم إيمان صادق بكفاية الله لعباده المؤمنين الصادقين، فلا يرضون الناس بسخط الله ولا يجاملونهم في معصية الله. قال ابن مسعود رضي الله عنه: إن الرجل ليخرج من بيته ومعه دينه، فيلقى الرجل وله إليه حاجة فيقول له: أنت كيت وكيت، ويثني عليه لعله يقضي من حاجته شيئا، فيسخط الله عليه فيرجع وما معه من دينه شيء. نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. عباد الله، إنما نعانيه اليوم من قحط وتأخر للمطر عن إبان زمانه، له حصاد خلل في علاقتنا مع خالقنا ثم علاقتنا مع الناس. ولقد كان السلف رحمهم الله يرون آثار معصيتهم لله في أزواجهم وأولادهم ودوابهم، وإن المعاصي قد انتشرت. ولقد كان السلف رحمه الله يرون آثار معصيتهم لله، فلقد زعف الخوف من الله، وإن المعاصي قد انتشرت بين الناس انتشار النار في الهشيم، وكثر الركون إلى غيره، حتى لقد أصبح الواحد من الناس يبذل مهجته للناس في قضاء حاجته أكثر مما يبذلها لخالقه سبحانه. يسأل الشحيح وينسى الكريم سبحانه وتعالى، يستلطف الدنيا وينسى اللطيف سبحانه وتعالى، ويسترحم الضعيف ويسترحم الغز الغليظ وينسى الحليم الرحيم سبحانه. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أم من يمشي سويا على صراط مستقيم؟ يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول. نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. لقد كثر بين العباد التحاسد والتدابر والتنازع، وعظمت بينهم الفرقة، واتسعت في ساحتهم النفرة، واستفلحت الوحشة بين العبد وخالقه إلا من رحم الله. لقد كثرت معاصينا لله في الرخاء، فصرنا لا نلجأ إليه إلا في الشدة والضراء. قصرنا في جنب الله وفرطنا في طاعته، حتى كثر الخلل في أداء العبادات، وغاب الصدق والأمانة والتسامح في المعاملات، فكثر الغش وتفنى الناس في الحيل، فاقشعرت الأرض وقلت البركات وتكدرت الحياة، فكثر الذين يأكلون ولا يشبعون، ويكتسبون ولا يجمعون، ويجمعون ولا يبارك لهم. وهذا داع عزال وبلاء نازل لا يرفعه إلا الاستقامة والإيمان والتقوى، لأن الله قال عن الاستقامة: وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا، وذلك على أحد التفسيرين. وقال عن
الإيمان والتقوى. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. نستغفر الله. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. عباد الله، ليس العيب كل العيب في أن يعصي العبد، لأن الكمال لله والعصمة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ومن ذا الذي لا يعصي ربه أبدا ولا يقع في الخطأ طرفة عين؟ كيف والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: والذي نفسي بيده لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله فيغفر لهم. رواه مسلم. ولكن العيب في من يخطئ ويعصي ويصر على الخطأ والمعصية ثم هو لا يستغفر الله ولا يتوب إليه. والله جل وعلا يقول: أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. عباد الله، الابتلاء سنة ربانية لا يسلم منها بنو آدم ولا يكادون. ولقد قال سبحانه وتعالى: ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وإن الابتلاء ليتنوع في شؤون العباد ومعاشهم، فتارة في النفس وتارة في المال وتارة في القحط وشح الأمطار. وإن من حكمة الله تعالى في منع المطر ينبانه أن يستيقظ الناس عن غفلتهم ويحاسبوا أنفسهم ويجددوا العهد مع خالقهم فينيبوا إلى الله ويسلموا له ويفعلوا الخير لعلهم يفلحون. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء، إنه بعباده خبير بصير. وإن الله جل وعلا لطيف بعباده يحب التوابين ويحب المتطهرين، وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. فاتقوا الله عباد الله، أصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة وأتوب إليه فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين. هذا وصلوا وسلموا رحمكم الله على أفضل البشرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله بن عبد المطلب صاحب الحوض والشفاعة. فقد أمركم الله في كتابه وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله بها عشرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى أصحابه وأتباعه، خصوصا على الخلفاء الراشدين المهديين وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرة وعلى سائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد عباد الله، فإنكم قد خرجتم من بيوتكم تشقون جدب دياركم واستيخار المطر عن إبان زمانه عنكم، وإن الله وعد الدائين بالإجابة. فقال سبحانه وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. وقال سبحانه: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. وقال سبحانه وتعالى: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. يا مجيب الدعاء، يا عظيم الجلال،
يا لطيف بنا دائما لم يزل، واحد ماجد قابض باسط حاكم عادل كل ما شاء فعل، ظاهر باطن خافض رافع سامع عالم ما بحكمه ميل. بعد لطفك بنا ربنا افعل بنا كل ما أنت له يا إلهي أهل. يا مجيب الدعاء يا متم الرجاء، أسألك بالذي يا إلهي نزل به على المصطفى من شديد القوى، أسألك بالذي دك صوب الجبل الغنى والرضا والهدى والتقى والعفو ثم حسن العمل. وأسألك غاديا ماديا كل ما لج فيه الرعد حل فينا الوجل، المحس المرس المحن المرن هاميا ساميا آنيا متصل. يا مجيب الدعاء يا متم الرجاء استجب دعوتي إنني مبتهل. ربنا لك الحمد في الأولى والآخرة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين يفعل ما يريد. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث واجعل لنا قوة وبلاغا إلى حين. فاللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم لا تهلكنا بالسنين وارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بشر من عندنا. اللهم إنا خلق من خلقك فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا غدقا مجللا مجلجلا سحا طبقا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم بالبلاد اللهم إن بالبلاد من القحط ما لا نشكوه إلا لك. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الزرع وأسقنا من بركات السماء. اللهم لتحيي به البلاد وتسقي به العباد ولتجعله بلاغا للحاذر والباد، واجعل ما أنزلته علينا متاعا لنا وبلاغا إلى حين. اللهم زاحت بلادنا وبرت أرضنا وهامت دوابنا. اللهم منزل البركات من أماكنها وناشر الرحمة من معادنها بالغيث المغيث، أنت المستغفر للآثام، فنستغفرك للجامعات من ذنوبنا ونتوب إليك من عظيم خطايانا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا واكفنا مغزورا ومن تحت أرشك من حيث ينفعنا غيثا مغيثا رائعا ممرعا طبقا غدقا خصبا تسرع لنا به النبات وتكسر لنا به البركات وتقبل الخيرات. اللهم إنك قلت في كتابك وجعلنا من الماء كل شيء حي، فلا حياة لشيء خلق من الماء إلا بالماء. اللهم وقد قنت الناس أو من قنت الناس منهم وساء ظنهم وهامت بهائمهم وعجت عجيج الثكلى على أولادها إذ حبست عنا قطر السماء فدقت لذلك عظمها وذهب لحمها وذاب شحمها. اللهم ارحم أنين لأنينه، اللهم ارحم أنين لأنينه وحنين الحاني ومن لا يحمل رزقه غيرك. اللهم ارحم البهائم الهائمة والأنعام السائمة والأطفال الصائمة. اللهم ارحم المشايخ الركع والأطفال الرضع والبهائم الرتع. اللهم زدنا قوة إلى قوتنا ولا تردنا محرومين، إنك سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين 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 يا رب العالمين. أغثنا يا إله الكون، إنا عبيد نبتغي حسن النوال وإنا بنا من اللهواء جهدا وإنك عالم عن كل حال. فلا تمنع بذنب القوم قطرا ولا تمنع عبادك من سجال. ألا غيثا مغيثا يا إلهي وصحا نافعا يا ذا الجلال، هنيا في سناياه مريا مغيثا أو مريعا في الكمال، وأغدقوا وأدبقوا وجلل مواقع قطره بين التلال لتحيي بلدة بيتا تعالت بها أصوات من في القحط بالي. ألا إنا دعوناك استرارا، ألا إنا دعوناك استرارا وأنت لدعوة المضطر والي.
وإنا قد رفعناها أكفا فلا تردد أكفا للسؤال. ألا قوموا فندعو اليوم ربا رحيما محسنا برا بفعله. واعلموا رحمكم الله أن من سنة نبيكم صلى الله عليه وسلم في هذا الموضع قلب الرداء تفاؤلا بتغير الحال. نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.